السلام عليكم حباباتي وخياتي. كما كنتم تشوفوا هذا deux robes تاع deux fillettes 5 وعامين، يصلح كمشروع. رايحة نعطيكم القياسات باش تقدروا تستعملوهم، والخياطه يعني حاجة سهلة كيما la robe اللي فاتت. كما كنتم تشوفوا فقط الجلال جاي مفتوح. راح نعطيكم القياسات، عبروا عليهم. كما كنتم تشوفوا هذا اللي فصلته في المرة اللي فاتت، ولكن راح ندي تاع 5 سنين نعبر على هذا، يعني نفس المربع اللي ديناه الخطرة اللي فاتت راح نقصوا عليه هنا 2 سنتيم هنايا نفس الفصاله، وهنايا راح نهبطوا غير هكذا، نطلعوا عفوا ب3 سنتيم او 2 سنتيم باش نخلو للخياطه. اذا راح نحي 2 سنتيم من العرض و2 سنتيم حتى 3 من الطول. كما كنتم تشوفوا هنايا هذا الموديل واحد اخر، حبيت نوري لكم en même temps parce que نفس القياس. كما كنتم تشوفوا ها هي، فقط حبيت نوريكم الموديل. دائما نحدوا الوسط ورايحين نبداو منا. كما كنتم تشوفوا نخرجوا هكذا، يعني مادام كان قدامي حبيت نوريه لكم هكذا. الفيديو normalement راه واضح. راني نسي مع اني مانيش فارغة ولكن نسي نصور لكم باش تدو فكرة او اللي حبت تخيط لبنتها هكذا. كما كنتم تشوفوا دائما نبعدوا ب1 سنتيم في الخط التالي كامل، كما نوري لكم الخط التالي تاع ال galon. اذا تاع عامين راح نوريكم. شوفوا القياسات، اذا القياسات راهي مكتوبة عندكم على التول. هكا راح نطوي هكذا ونزيد نطويه اكيد على 4 ونعطيكم القياسات. وتاع 5 سنين كما وريت لكم نفس القياس تاع 12 سنة اللي ديناه المرة الماضيه، نفس ال col هذاك راح نقص عليه فقط كما وريت لكم 2 سنتيم من جهة اليدين و2 سنتيم من جهة الصدر فقط. هكذا نقصوهم. دائما شدوا ب les épingles باش ما يجيكمش عوج. هنا حنزيد اضافه فقط، الجهة الخلفية راح نقوسها هكذا باه تجي شابه. اذا هذاك الموديل اللي وريتكم دركا، شوفوا هنايا انا ديت كيما راكم تشوفوا 60 سنتيم العمر عامين. انا راني شاريه بزيادة وغسلته اكيد. هنا راني درت قماش على زوج كيما راكم تشوفوا من جهة هكذا باش ما نخسرش، هكذا على زوج كيما راكم تشوفوا. عبرت في العرض هكذا 45. رايحة ندي يعني هذا كي نقصو اكيد نديرو على 4 ونفصل، راح نوريكم من بعد. حنحي من هذا 60 سنتيم من الاسفل كيما راكم تشوفوا 15 سنتيم كامل كامل حتى للطرف، يعني على هذيك المتر تقريبا و40 حندير بها الكشكشه. هذا حيبقى نستعملوه في حاجات واحد اخرين. اذا ها هو كما راكم تشوفوا حنقصو على 2 هذا كما وريت لكم، وراح نعطفو منا هكذا وهكذا، لانه انا درت الموديل هذا مفتوح من الجانبين مش حنغلقو. واللي حبت تديرو مغلوق عادي ثانه، يعني ما تكسرش راسها، تغلق مباشرة، ما تقصيهش وديريه مباشرة جلال هكذا. هذا تاع 5 سنوات، هذا تاع 5 سنوات كما كنتم تشوفوا ها هي 75 سنتيم ديت، هذا 75 سنتيم رايحين نقصو منها هكذا 18 سنتيم، نقصت 18 19 ها هي حتى الطرف. رايحة من الجنب أيضا نزيد نقص نفس القيمة 18 حتى 19 سنتيم، 18 أنا ديت فقط كفاتني هكذا. راح نطوي على 2 كما كنتم تشوفوا وندي 50 49 50 سنتيم. هذه تبقى أيضا نستعملوها ممكن في حاجة واحدة أخرى، أو إذا حبيتوا تزيدوها في الجلال كما تحبوا. هنا يعني نوريكم اذا بديت هكذا درت، راني مغصبت لكم. ها هي نبداو بذي. انا استعملت الزجزاج باه ما يبقاليش الفواصل، حبيت نوريكم هذه الفكرة فقط اللي عندها زجزاج. باه ما تضطروش تزيدوا كاش حاجة يعني زيكزاك ولا باه تغطوا الفواصل. اذا عندك machine تاعك بالزيكزاك راح تكون احسن. هنا في la fin نوريكم كيف تفينوا هكذا حين تطووا باش تخرج خدمتكم متقونه. هنا ايضا شوفوا انا هذه طريقتي في هذا الاخير. هذا تاع عامين كملناه نحو بجهة، وهذا تاع 5 سنين. راح نزيد فقط هنايا انا استعملت هذا الابيض راني حنوريه لكم. ايضا ندير 4000 متر. اذا هذا تقريبا كامل les galons يديروا من 4000 ل 5000 اللي راني مستعملتهم هذو، ولكن كون يعني لو كان درت زيكزاك ابيض عادي ثاني فقط يكفي. اذا هذا القماش هذه على تاع عامين، درتها على 4 اكيد كما كنتم تشوفوا. راح نحطو هكا القماش دائما نحطوه وين راح نبداو تحت الابط. اذا قص منها 3 ومنها 3، هذا مكان نقصها نقلب اكيد فما راح نعبرو هكذا كيما مضاري على حسب ال col تاعنا. هذا تاع 5 سنين ايضا نفس الشيء، حندي 4 4 ديت 4 4 4 و4 منا، ونقصوا اليدين ايضا نقلبوا عادي كيما مضارين في كامل الجبب اللي هكذا يجوا بال col هذا. هذو الصدور اللي مخدومين وحدهم. هذا مكان حنديروا سرفله عادي كيما الخطة اللي فات. هنا برك انتبهوا الا درتوها مفتوحة كيما انا، خلوا 1 حتى 1.5 سنتيم من الجانبين باش تخيطوا، غير فكرتكم باش ما تنساوش. والباقي اكيد نخيطوا في الجانبين عادي يعني كيما المرة اللي فاتت. وان شاء الله يكون عجبكم ال modèle parce que خرج بزاف بزاف شباب، والصورة ماهيش طياتو يعني حقه، ولكن خرج ما شاء الله كما كنتم تشوفوا. ان شاء الله تستفادوا، ما تنسونيش بالتعليق وال like، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.